فين الدوش؟ انا عايز اعرف ليه بتدوش فين؟ ولا الخرزة؟ هي دي؟ وده فين الدوش؟ الاحمر؟ وده ايه يا معلم؟ الرقبة دي يا معلم؟ ده المانجا. دي الرقبة؟ تبع الرقبة. دي الرقبة تمام. استنى. ده ايه ده؟ ده السن؟ ده السن ده برضو؟ قلب السن. فين القلب الطيب ده؟ واحد واحد.